رجعنا لكم في اولاد الكوجينه. donc في ال partie الثالثه، كما كنتوا تشوفوا، المنيو نتاع اليوم دلول برشا برشا برشا، محضرة لنا الشيف منتصر، يعطيك الصحة شيف. يعيشك. كان تعمل لنا هكا récap صغير على les recettes نتاع اليوم. باهي، اليوم عندنا شوربة شعير بالعلوش، وعندنا gratin de pâtes et champignons et poulet. وعندنا اليوم تاعنا هذاك بالجاج. اللي توا شيف باش نحضروه bien sûr. donc شنو باش نستحقوا شيف؟ تعطيني عظم. تعطيني مام فوي، يعطيك الصحة ايمان. تفضل شيف. يعطيك الصحه. شيف، اليوم برشا جو، باش نتعلموا اليويو، خاطر برشا عباد توا surtout في الوقت هذا يشتهوها، donc يحبوا يحضروها في الدار. هاي توا الفرصة باش تتعلموا ال recette الدياري. على كعبتين عظم نحطوا presque 200 غرام سكر. d'accord، تفضل شيف. شكرا. voilà، اللي هما l'équivalent تاع 4 معالق، 4 مغارف. خلطوهم مليح مليح، نزيدوهم سكر viennoise بالزهر. اي، نفوحوها بالزهر. صحيت. ديم فانواز مدلتنا. يعطيك الصحة. voilà. نحطوا الخميرة نتاعنا، ما يسالش. sachet خميرة من عند فانواز. صحيت. تفضل شيف. voilà. voilà. توا نحطوا الفرينة نتاعنا اللي هي 200، من 200 220 غرام فرينة، كيف كيف 4 معالق. d'accord، donc chef، عندنا الفرينة نتاعنا من عند ورده. اليوم اخترنا spécial gâteau باش نطيبوا بها اليويو. de préférence ديما شيف نطيبوا بها bien sûr في الحاجات الحلوه. donc chef، باش نزيدوا 4 مغارف. voilà، 4 cuillères، يعطيك الصحه. تفضل شيف. voilà، entre-temps حطينا الزيت نتاعنا يسخن. voilà، وتعطيني شوية حليب. d'accord، donc الحليب من عند لي شيف، قداش باش نحطوا quantité؟ 110، 100 ملي، 110 مليلتر. يعني ربع. هكا انا باش نبدا نزيد وانت قول لي وقتاش ناقف. voilà، ça va. هكا ça va. très bien. voilà، الحاجة الباهيه زاد شايف les bouteilles من عند ديليس نتاع الحليب هذايا اللي déjà بال bouchon نتاعهم، donc refermables، وتنجم تكونسيرفيهم في ال frigidaire. donc احنا توا حضرناها ال pâte نتاعنا باش نزربوا شويه. يا شيف، لازمها ترتاح شويه؟ bien sûr، لازمها، كل pâte راهو لازمها ترتاح من 20 دقيقة حتى لساعه. Selon les pâtes اللي نعملوهم. d'accord. احنا هذه نجم نحطوها. donc نخليو زاد ال pâte هذيك تحضر ونحضروا bien sûr. حضرنا déjà نتاعنا، عملناهم بالقلب نتاعنا احنا déjà. الزيت نتاعنا ça y est سخن. Voilà. Déjà chef، de préférence حتى بعد ما نقصوها نخليوها ترتاح شويه. Bien sûr. Voilà. باش تنفخ وباش تجينا bombée في الزيت. Donc نجمو نحطو بالكعبه، بسم الله، voilà. Déjà شايفك التش هذيك معناتها راهو الزيت نتاعك حاضر. Voilà. En plus surtout chef، اليويو يظل لازم يغرق في الزيت نتاعو. صح. D'accord. به، هذا زيتنا سخون برشا. شيف انا الصفية bien sûr. Voilà. تفضل شيف. يعطيك الصحة. Déjà حضرنا الشحور نتاعنا. هكا تشوف فيه كيفاش تنفخ. D'accord chef، الشحور نتاع اليويو شنو نستحقوا فيه؟ به، الشحور كيلا باش نعملوا كيما نقولوا احنا كاس سكر ولا زوز كيسان سكر، عليهم كاس ماء. D'accord. Voilà، وما ننساوش القارص bien sûr. فهمتني؟ D'accord، donc حضرنا شيف احنا الشحور. الشحور نتاعنا. Bien sûr chef، يظهر لي حتى اليويو. جلجلان، سامحني. Bien sûr chef، تفضل. Voilà. Donc حتى اليويو زاد في التقديم de préférence ديما يبرد شويه. Voilà، c'est ça. يعطيك الصحة شيف. نحطوه في الجلجلان. نكملوا الضريبة الاخرانية نتاع الجلجلان باش يجينا مزيان برشا. وشاف هذا بالحق يويو دلول، وان شاء الله الناس الكل تجربها توا في ديارها. Recette سهلة ما فيها حتى شيء. حتى شيء. Donc ما علينا كان شاف نقصوا شوية من البخل وندخلوا للكوجينه. صحيت. يعطيك الصحة شيف منتصر على إدبارات الهيلة. أنا شيف يظل لي توا وقيت باش نجيب les plats نتاعنا. Le temps أنت زاد تذكرنا شيف شنو حضرت لنا اليوم. Bon، حضرنا شوربة شعير بالعلوش. وعملنا gratin de poulet بال pâte ressort et champignons. D'accord. وعملنا اليويو نتاعنا اللي بالجلجلان، اليويو التونسي البنين. Voilà. اللي شاف بالحق حاجة تشهي برشا برشا، et surtout chef نتصور الناس الكل توا العيد قرب، الناس الكلها قاعدة. تلوج على les recettes نتاع الحلو. بالطبيعه. اكيد رانا باش نحضروا لكم دبارات هايلة برشا وحلو بنين ياسر باش هكاك تحضروا في الدار، et surtout chef ديما يظهر لي الحلو في الديار يطلع ابن من الشارع. bien sûr، بالطبيعه، حاجة نظيفة وانظف وننصحك بها، ننصح السادة المشاهدين. يعطيك الصحة شيف منتصر، نورتنا في اولاد الكوجينه، وان شاء الله هذايا مش اول مرة واخر مرة باش تجي بحذانا، نرجعوا مرة اخرى ب des recettes بنين برشا برشا ان شاء الله. يعطيك الصحة شيف منتصر. ربي يخليك. يعطيكم الصحة الناس اللي تبع فينا الكل في اولاد الكوجينه في موسمها الثالث spécial رمضان. انا قاعد لي كان باش نشكركم surtout ساعة على المتابعة الهائلة اللي تبعوا فينا كل يوم 5 متاع العشية في قناة التاسعه. قاعد لي توا كان باش نشكر صابرين توجاني على المكياج الحلو برشا وعلى الشعر المزيان، وين تنجموا تلقاو ال centre نتاعها by صابرين في الورديه. وبالطبيعه ما ننساش وهرة ناس زمان على اللبسه الحلوة برشا والمزيانه، تلقاو les articles نتاعهم الكل نتاع اللبسات التونسية والزمنيه والتقليديه في ال page فيسبوك نتاعهم وهرة ناس زمان. قاعد لي توا كان باش نقول لكم شهية طيبة ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقة الجاية. bye bye.